نزلت لي طيرة، نزلت لي مضروبة. شوفوا يا شباب، طيرة نزلت مضروبة ومنتهية. شلون ضاربها، شلون ضاربها، قاطم ذيلها قطم. خل اوضح لكم اياها. طيرة مضروبة مقطوم ذيلها قطم. تفضل يا شباب، تفضل. شوف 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 الصقر شو يسوي بينا. شوف الصقر من الطير يبند، يوصل لمرحلة البند، شوف شو مسوي بينا. هاي قاطم ذيلها قطم. تفضل. يلا هاي الطيرة من الأبطال. شوفوا يا شباب، رايحة منتهية الطيرة هاي من المخاليف اللي عندنا. وصلت مرحلة البند وانضربت ضربة قوية، وشفت انتم بعد مقطوم، الله وكيلكم مقطوم قاطم ذيلها قاطم، ما ادري شلون متشلب، فاصم ظهرها فصل.